صباح الخير البنات، صباح النور. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وفوتوا هاد الايام اللي غبت عليكم فيها بصحة وعافيه ان شاء الله يا ربي. بديت معكم نهاري كما العادة من قهوتي من ال presse تاعي. خرجتكم تشوفوا معايا الحال كيفاش راه ما كانش الغيام شايله الجليد الجليد الجليد، ما نحكي لكمش، déjà راكم على بالكم، surtout ناس هكا جواه معسكر، تيارت، بالعباس، حنا نعرفوا الجليد تاع بعضانا. وبديت ندور على الدار. الحاجة الاولى رحت نشرب في ساره دواها هنا صايدروك، كي نهضر معاكم راني كملتها لها، بصح هنايا كنت عاد نشرب فيها سيليستين راني نشرب لها 5 jours، و Clamoxyl تاني كينا شربتها 7 ايام، وهذاك الثالث الدواء تاع الكحه. كان عندها بزاف الدواء تاع la diarrhée وكاع شايله، بديت نحبس لها بشوية بشوية parce que ça y est ريحت منهم. بقى لها pour le moment بقى لها غير Clamoxyl. اليوم النهار التالي ان شاء الله بربي. ورحت فطرت الجلبان، هنا كنت درت معكم جلبان ليلة قبل وفطرت الجلبان اللي بقى لي هنايا. اختي قبل ما تروح قلت لها نقي لي التمر، باغي ندير كاطو تاع التمر. شايله ما درتش خاطر راني مريضه شوية وبنتي كذلك وما لهيتش، ما درتش، معليش نهار واحد اخر. دروك كان جاي نوري لكم هاد الصبردينه الاديداس شراها جد بنتي لساره، جدها شراها لها. عندكم سبايدر مان تاع شيرات، عجبتني انا surtout القابسه كيما هكا هذوك تاع غوتشي وكاع جايين كي ال sac، voilà شباب بزاف، جاتها غاية. انا نبغي لها هاد الصبردينات اللي هكا جاي يدخلوا بالخوف ما يعذبونيش وما في التبلاعه ساهلين، يعطيها الصحة وربي يخليه لها ان شاء الله. وهاد التقاشير تاني عجبوني بغيت نوريهم لكم. هادو يجوا ثلاثة عندكم تاع الاب الام وال bébé تاني، شوفوا هبلوني surtout تاع الغوريان تاع كيما تاع ساره، عندكم قداش شوية صغيرين بزاف يهبلوا. بعد انا هاد الصوالح هكا يخربوا فيا. هادو جابتهم جدة ساره، والله ما على بالي est-ce que هي شراتهم ولا خالت ولا اختها رسلتهم، المهم اللي شراتهم فيهم ربي يحفظها. وهنايا بغيت ندير معاكم الشوربة. صاي هنا بعد ما قيلنا ونضنا وكاع راني باغي ندير معاكم الشوربة. هنايا وجدت الكروطه تاعي، القزبر، الحمص، الطوماطس، البصله، كلش وجدته ونقيته في ضربه باش نبدا ندير direct. بديت كلش في ضربه، قطعت البصله تاعي هي الاولى كيما كنتم تشوفوا، درت بصله كبيرة ودرت الزيت. انا الشوربة نبغي فيها الطوماطس بزاف ونبغي فيها الكروطه ثاني باش تجي حلوة. درت هذيك البصله فوق الغاز ورحت نقطع الطوماطس، قطعت جوج حبات presque تاع الطوماطس، حبه ونص كبير تاع الطوماطس. الكروطه ثاني هذه قطعتها كبيرة على جال ساره باش كي نصفي من بعدا نقلعها لها تاكلها، هي تموت على الكروطه، قلتها لكم déjà شحال من خطره على بالي. زدت درت الحمص تاعي، مغرف كبيرة تاع طوماطس تاع قوطي، انا parce que القدرة تاعي كبيرة درت مغرف كبيرة. درت القزبر تاعي، درت les épices، الكركم، فلفل الاحمر، فلفل الكحل، سكنجبير، درت كاع les épices تاع الدجاج، ودرت ال jambon تاني. وهنايا القرفه ما بقاتليش، بقاو لي غير هادو مفتين ندير فيهم غير بلا ما شريت. وخلطت كلش. من بعد زدت زوج حبات تاع توم، voilà قسمتهم غير على زوج برك. من بعد غادي نصفي ودرتهم، ومن بعد مرقت ونخلي الشوربة تاعي تطيب، نبلع عليها ونخليها تطيب. هنا بعد ما غلات نقص عليها ونخليها تطيب على هواها. هنا ça y est كانت déjà طابت الشوربة تاعي، جبت باش نصفيها، voilà ça y est راني طفيت عليها. هنايا بديت هنايا نقلع في الكروطه هي الاولى تاع ساره باش نعطيها تاكلها. من بعد بديت نفرز في الحمص، راكم تشوفوا ما عنديش، خاصني نشري هذيك الفينة اللي تبلعت على الحمص، راني كل خطره نقول خاصني وننسى. voilà بديت نقلع في الحمص. من بعد هنايا راني نعصر على هذيك الخضرة باش الطوماطس وكاع يطلقوا لي كاع هذاك اللي بقى فيهم الداخل. هنا درتها تغلي باش نرمي، غادي نرمي هاد الشوربة déjà انا هدرت لكم عليها، شوربة مقطعه انا ما ناكلش من غيرها، حتى الزوج دروك والف راه اي شوربة تجيه bizarre من غير هادي. وهنايا بعد ما ça y est غلات الشوربة تاعي وطابت، النعناع يابس هو كون ما نديرهش في الشوربة تاعي ما نحسهاش شوربة، شكون كيفي البنات تقول لي. هنا les escalopes الصدر تاعي قطعته و ça y est درته بهذاك ال marteau تاع les escalopes، épicé ته غاية، ووجدت الفرينة والبيض و la chapelure تاعي كيما العادة، ودرتهم درتها في la panure، فرينه وبيض ومن بعد la chapelure، وجدتهم كاع وخليهم là de côté. هنا بديت نقلي فيهم. خطره واحدة ضربه واحدة، ما نقعدش نديرو نقلي نديرو نقلي. قطعت ثاني كينا زوج حبات صغار تاع بطاطا. بطاطا البنات كاع دروك يجي فيها goût، ما فهمتش ولا problème، شحال من بطاطا كيف كيف. بديت هنا ثاني نقيت السلاطه، راني نقطع فيها voilà، نشفت راني نقطع فيها. هنا ça y est les escalopes تاعي كانوا نشفوا، وهنا راني حطيت حشايه. شوفوا الشوربة تجي حمراء الله الله ميدمه. وهنايا تاني les frites تاعي قليتهم، les escalopes والسلطة. الحمد لله يا ربي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هنايا كملنا حشانه، ندخل لكم direct. هذا في النهار الزاوج البنات، ما صورت لكمش كاع الصباح، هذه في الليل. كنت في داري normal، ما على باليش بلي غادي نروح. الزوجة تاع خدمة على غفلة، تما راه دايني لدارنا. Vite fait جاب لنا بيتزات كليناهم في الدار، parce que c'était prévu من الاول ناكلو بيتزا، من بعد كي جات هكا على غفلة جابهم للدار كليناهم. جاب les frites تاني، الكوكا، تعشينا والحمد لله يا ربي. تعشينا vite fait ورحت لدارنا. هنا بعد ما وصلت لدارنا ماما كانت دايرة ال dessert، وعلى فكرة زدت تعشيت معاهم، ما شايله ما صورت لكم parce que لقيتهم déjà يتعشوا. لقيتها دايرة ال dessert تاع الطبقات، تشينا كلينا والحمد لله يا ربي. هنا راني نوري لكم في الحالة كي راها برا، راه البرد باينة باللي راها جاية نو كحلة، و c'est vrai جات نو كحلة بعد ما صورت لكم هاد la vidéo. هنا يا البنات راني نوري لكم باللي ماما الغدوه من داك هادي في العشاء ماما راها غادي دير الرشته، راني نصور لكم فيها. اول حاجة بدات بالدجاج، غسلته مليح، درت فيه الخل والملح، حكاته مليح، دارت ال morceau تاع الدجاج في الكوكوطه هو الاول، قطعت فوقه البصله ال poireau كيما نقولوا، ولا الحريف، قطعته فوق هذاك الدجاج باش ديرهم يتقلاو غاية مع بعضهم. هنايا راهم يتقلاو déjà، زادت عليهم الحمص. الرشته تبغي الحمص déjà كيما على بالكم البنات، وتبغي الدجاج ما تبغيش اللحم تاع الخروف. درت الملح هو الاول كيما راكم تشوفوا شيرات، وبدات دير في les épices. Les épices هنايا دارت السكنجبير كيما راكم تشوفوا، الفلفل الكحل، déjà تجي مرقه بيضاء. دارت هذا les épices تاع الدجاج voilà، زادت ثاني les épices تاع الدجاج كثرت كيما راكم تشوفوا. دارت زوج وراقي تاع رند، والقرفه ما كانتش عندها عود، دارت شوية برك تاع غبرة باش ما تكحلهاش المرقه. دارت اللفت قاسته هو تاني، الرشته تبغي اللفت، معروف عليها انها تبغي اللفت. ودارت ال jambon كذلك، حبه تاع jambon من الفوقه راني ندير لها فيها انايا. ومن بعد مرقت لها انا، هي هنا déjà كانت بدات توجد في الرشته voilà كيما راني نوري لكم. بدات تحل في الرشته بالزيت، اللي قتتها الغاية الرشته باش ما تقعدش معجنه، ودارتها في الطاجين تاع الحلفه تفور كيما راكم تشوفوا البنات، دارتها تفور voilà. هذه التفويره الاولى. بعد ما فارت التفويره الاولى قلعتها، شربتها غاية بالماء كما راكم تشوفوا، حلتها مليح وخلتها تشرب واحد 5 minutes ولا بلا ما شربت كاع هذاك الماء اللي دارته لها، وعاودت فورتها pour la deuxième fois ودهنتها. وهنايا في صحن التقديم كما نوري لكم جات ما شاء الله كما نقول لك كلينا صباعنا وراها. شهية طيبة البنات، وشهيتكم في الجنة، وشكرا لكم. ليلة سعيدة وأحلام سعيدة.